guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ عساكم طيبين يا رب. اليوم رح يكون معكم لورام and جيجو. ويا جماعة شوفوا، انا بدي اليوم اخبركم ولكم sorry على السحبة، فهغير شيء تاني، انه رح اغير اسم قناتي والصورة والوصف جماعة، لانه مع الضغط الدراسي يا جماعة ما قدرت انا انزل بقناتي شيء واختي هي شيء، فقررنا يعني هيك نكون مع بعض وهيك يكون اسهل. واللي اهم شيء اهم شيء انتوا عرفتوا ان احنا رح نغير الاسم والوصف والصورة. حطوا تعليق، قولوا لي okay okay okay، واللي ما بيقدر حطوا لي like. okay، ان شاء الله ان شاء الله يا رب نوصل 10,000 مشترك بأسرع وقت ان شاء الله يا رب يا رب. فرح يتغير الصورة إلى شخصياتنا بتوكا بوكا، والوصف ما فكرت، انتوا تشوفوا. والاسم رح يكون جي لورام and جيجو توكا بوكا. okay، وهيك والله بس كان بدي يعني اخبركم عشان يعني ما تقولوا رح نبدل الاشتراك، هيدي مو هي، احنا مشتركين بنات وحدة تانية وهيك يعني حبيت اخبركم مشان يعني تضلكم عارفين انه انا ما رح اتغير. okay يلا وبس حبايبي، حبيت لكم bye، وهذه عائلتي وهيدا بيتي، ومع السلامة، bye.